مرحبا بكم في جواب بسيط. منين انتوما؟ انا من حجوط. حجوط. ميشلي. مش نقول ميشلي. حجوط. من الجزائر العاصمة. من العاصمة. Planète Algérie. الجزائر العاصمة. زدت في عنابة، تربيت في حجوط، نعيش في الجزائر. نعيش في الجزائر. Je suis موزابي. واش هي المادة اللي كنت عاميها كاع في المسيد كلش؟ انا الفلسفة كنت نخرط نكذب دائما ما كاش la moyenne. انا الرياضيات كنت انا قفز على الزانه. بالله غير ديت عليها خطره راني شافي لها كل يوم يا خو، غادي نقولها. ديت ربع. شنو ربع؟ 0.25. كيفاش الروبورتاج تاع طلاسه؟ ما شفتوش. شفتو انا، شفتو. احكي. عجبني le reportage من ال côté تاع شغل bien fait، طبيعة كدا، شفنا la nature شابه. Bien sûr. شيكي من وهران حتى تيزي وزو بجاية ما عجبوش كاع الروبورتاج، ما عجبوش ويسبوا كدا و l'Algérie وكدا. يا لحقت بجاية تيزي وزو l'émotion البكا l'émotion regarde la Kabylie بجاية. انا ما عجبتنيش حاجة كي جابوا هذاك الواي واي بكل صراحة. اللي خيروه يدير هكا. اي عمدي جاب المايو هذاك اللي جاي شغل slip. عمت به خطره في la piscine. خطره مني خلقت الاذاعة الوطنية والتلفاز الجزائري jamais هضروا كلمة slip في الاذاعة ولا في التلفزيون. Ça fait plaisir اهضر. انا في la piscine tout le temps في la piscine. انا كنت ندير natation. Vive تمهبيل ولا vive sérieux؟ Vive تمهبيل خويا. Vive تمهبيل. Vive تمهبيل مثلا. جيب ال matériel جيب. Vive تمهبيل très sérieux. Voilà soyons sérieux déconnons. Soyons sérieux في تمهبيل. هاو تمهبيل خويا. تمهبيل بابا. تمهبيل حبيبي. انا ما متمهبيل هذاك زعما ميتش كي تمهبل خويا كونك sérieux. هذه ماشي تمهبيل، هذه sérieux بزاف راسيمه. لو كان تقدروا طيروا وين تروحوا؟ كوالا لامبور. انا نروبلاسي Air Algérie. راك dans une île البحر. انا نروح la limite مع ال pôle Nord نعيش تم. انت تحب تعيش وحدك، واش تعملي ندير لك انا؟ انا عندي réponse sentimentale، نروح لصغري. شكون فيكم اللي موسوس؟ للزر. انا ماشي موسوس والله العظيم ما موسوس. كاع لا. شكون؟ الياس. الياس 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 الياس. خالد ثالث. اقسم بالله ما موسوس انا والله غير موسوس. توسويس داير حاله. لا الياس موسوس موسوس موسوس. الياس صح الياس un bon. ماشي موسوس، ماشي موسوس، انا ماشي موسوس. مسوس. ماشي مسوس. راك فاهم حبيبنا، راك فاهم. توسوس لي. شكون اللي يغلب فيكم دبزه؟ هو خشين. انا وياك. بصح انا خفيف شوية. انا وياك. دبزه le groupe ولا؟ هوي هو نطيح عليك خويا، ماشي دبزه دماغات زلالف. انت عمرك ما ضربت هشام غير انايا. اقسم بالله عمرك ما ضربت. اقسم بالله عمرك ما ضربت. تروح سوس تسقسي. لا حنا يبان غير ماشاك. المرة الاولى اللي لعبت في فيلم وقيلا c'était 91 un petit كنت في فرنسا un petit épisode تاع Highlander. Mais la série. واش خص الموسيقى في الجزائر؟ خصوها les couleurs كيما هادو، originalité والدعوة وشوية ملح. بالنسبة لكم الراي شاب خالد ولا الواي واي؟ شاب خالد بكري mais دوك الواي واي. اسمع pour moi واي واي تاع واي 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 هذيك واي واي تاع تيك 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 تيك. لا والو والله والو والله والو. هكا كيفاش؟ حان وقت اللعبة. المرة الأولى لي. المرة الأولى لي كيف تقارو مع بابا. خديت كف. كنت في نوتردام في Madame l'Afrique، حكمتني ماني طحت عليا بالمخبط. مع بابا انا تان والله مع بابا. افراس دي افراس. انا مع جداتي. المرة الأولى اللي شفت فيلم في السينما. جا بابا قال لي روح تلبس حوايجك ودوش. Oui parce que y avait de quoi. Donc رحت دوشت داني فيلم بروسلي في عنابه. J'avais 12 ans. في عنابه شفت تيتانيك، كان هذاك وين خرج. La première fois اللي شفت فيلم في السينما، شفت Il était une fois la révolution في l'Algérie. المرة الاولى اللي عطاو convocation في المسيد. La première fois دخلت المسيد. كي دخلت المسيد والله العظيم. Tellement انا ديت les convocations ما نشفاش. على حنا زعما حنا رجله les Algériens، كي يقول لك الشيخ à l'époque جيب باباك صح تجيب يماك. المرة الاولى لي ضربك باباك، انا personnellement jamais. كل يوم ما نتفكرش عليه que de bons souvenirs. حسرة. ضرب يزد. المرة الاولى ضربني بابا، غنيت في عرس، شافني نغني في عرس، لحقت للدار سقالي كنت في الدماغات ما نحكيلكش. L'infirmière طاح بابا طاح يما طاح ليجوز طاح. المرة الاولى خرجت في الليل تخبية على باباك. بتخبية على باباك. Jamais. صغير أنا. Jamais خرجت بتخبية على بابا. C'était الضربة تاع العرس تاع مقبل اللي غنيت فيها في العرس في الليل، هذيك هي. ديت له طوموبيل، كنا نروحوا للستاد، هو يرقد في الليل، les matchs كانوا قال لك يتلعبوا في الليل، في الليل. في الليل ايه. ستاد في الليل، زعما بيسبول. تخرج. كنت تايه ما قلت لك انا عشت وحدي ملي كان في عمري 16 سنة وانا عايش وحدي هكذا. Donc t'avais pas besoin. كانوا يلعبوا 21 l'équipe nationale في 5 juillet بكري خو، les matchs amicaux هذوك تاع 4. انا مار من بكري، انا مار بكري، انا احكي لي دوكا. ايه المرة الاولى، المرة الاولى. المرة الاولى اللي عطاوك بحشه. اوا حبيبي. هي ماشي عطاوك، ضربوك بحشه اللي ضربوك تجي خير. بحشه. ما خليهمش، انا ما يمكنش، انا شوية قصير. نموت واقف. Normal. علي نموت واقف، ما عطاونيش بحشه. حشوني وطحت على سنتي هادي وتكسرت خويا، باه نزيد نفهمك هادي. المرة الاولى اللي رميت الماء المدام وبكات. لو كان نحكي لكم انا واش رميت على مدام ما تكذبوا، بصح بسيط، ماشي هادي الماء. لا تبكيش وليدي مكتوبي، يظل صعيب وانت شكيتي. Je les pousse, est-ce que هما يرموا لي الماء؟ شكون؟ اسمع، si tu crois que t'es en train de les pousser، عارف باللي ماك تبوسي ما والو، شريك راهم يرموا لك الماء. معليش. Live. نشكركم. زابي زابي هديه حرام. اللي يلقى الاول شكون اللي راهو يغني يربح cadeau. Voilà. انا est-ce que صح راح تعطونا cadeau؟ هذه هي. هادو قناوه diffusion. Non. ليلى امازيغ كاتب. لا امازيغ. امازيغ. هل الليلة، هل الليلة، هل الليلة. امازيغ cadeau. قناوه diffusion واش بيك؟ كاتب امازيغ. ما نعرفوش كتب امازيغ. واش ربح؟ Qu'il fallait dire. مهبول انت واقيل يا jeune اللي داير قواعد اللعبة. ليلى ليلى ليلى. زينة زينة. راينا راي. راينا راي ثاني. راينا راي. راينا راي. ايه يا راينا راي. شكون يغني ولا groupe؟ راينا راي. Non non، ماشي راينا راي واسمو. لا باش اللي غنى غنى جلالي. جلالي عمرنا. صاحبي راينا راي réponse juste. لا. انا شو mauvais joueur. راينا راي réponse juste. هادي اراب cadeau. جاستن تيمبرليك مع واسمو هذاك سمينا. مايكل جاكسون، بالله العلي العظيم مايكل جاكسون. دير moonwalk moonwalk moonwalk، دير moonwalk. ما نعرفش. هذاك تاع العفسة هذيك زعما. ولا ونيه ولا هاك ال cadeau ديالك وغني لنا اغنية. اوه با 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 با. بدل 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 بدل. اسمع اسمع. OK. Bon هادي on va l'improviser هادي. ماما داو حاب يغني. Je suis rentré dans la maison comme un voleur. Et déjà tu partageais le lourd pot des fleurs. Oh, joli, joli. Oh, صح. با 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 شو هذه هضرب هضرب وضو. وكي جيت عطاوني gaufrette، وكي جيت كاسم سقف الحيط. مايكل جاكسون. Bonne réponse. يعطيكم صحيتو. هي ماما هي وسطة وهي ماما في canapé وهي ماما. يعطيكم صحيتو، يعطيكم صحيتو، يعطيكم صحيتو.